السلام عليكم شباب، رجعت لكم بحلقة جديدة، ان شاء الله تعجبكم مع server craft ان شاء الله. طبعا هذا skin الجديد، اذا لاحظتوا انا مغير ال skin. طبعا هنا اول ما راح نبدي نجي نكسر خشب، مثل ما تلاحظون جاي نكسر خشب ونكسر خشب ونرجع لكم. شباب، كسرت الخشب وشفت قرية هناك. هسه بس نسوي crafting table والمواد اللي نحتاجها، طبعا نكمل شغلتنا وراجعين لكم. تمام، نروح للقرية. القرية مثل ما تشوفون، وهنا راح نجي ن loot البيوت. هنا رقي، نجي نشوف هذا البيت بصندوق، لا ما بي. ناخذ سرير، يلا نشوف هذا البيت الاخر، ما بيه، عوفه. كسر الرقي. بعد ما كسرت الرقي شفت iron golem هذيانه، اريد اقتله. يلا اهرب اهرب اهرب، بطيء، اركض، يلا يلا يلا. يا اخي هذا سريع. لا، كأنه وصلني. لك هذا وين؟ بالماي. راح اطب الكاف هم زين. يا الله، اهرب اهرب، اضحك علي اضحك علي. ها وجهي. اشرد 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 اشرد، يلا استعجل استعجل استعجل. يا الله يا الله يا الله. هنا راح نوقف حتى لو كان قريب هنا. يلا يلا يلا، استعجل، حاضر. يلا يلا يلا، لك تعال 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 تعال، يلا يلا، استعجل استعجل، تعال حتى تنجلد، تعال يلا حتى تنجلد، تعال قرب. يا الله يا الله، انجلد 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 انجلد، ابلع يا bot يا noob، ابلع ابلع ابلع. كم انت bot؟ قتلتك، قتلت ال iron golem. جيت اخذ هذا ال wheat، ناخذ كله. طبعا شباب، ان شاء الله راجع لكم. طبعا انا ما سويت مودات، ما سويت لي مودات بحيث العب للونسة، يعني وانتم تونسون وياي، فما احب اسوي مودات. هسه نروح نصعد للفوق، لفوق نصعد. هنا بقرة ما تفيدنا. نصعد فوق نشوف فوق، اعتقد اكو قرية، يعني مو قرية، هنا شوية وفوق شوية وهيج. من الطريق، طريقنا صحيح، نروح منا. لك لا، الماي. يا الله، بعد ما وصلنا فوق نجي ن loot البيوت، نشوف هذا البيت بيه صندوق او لا. يا الله، يعني زين زين، حبتين شموع، جميل جميل جميل، لا بأس لا بأس. لا شجر، شو نسوي بيه؟ نجيب ال seed. يلا نروح شوف البيت الاخر. فحام شوية نرجع له، او مو شوية، على الحلقة الجاية. seed انكسره يا seed، wheat wheat، ولا هو مو اسمه wheat، wheat بس انه متجامع، انكسره. بعد ما كسرنا ال wheat صعدنا انه فوق. هنا صندوق، خلنا نشوف الصندوق هذا. لا حلو حلو، emerald 3، لا جميل جميل، emerald seed، صار عندنا 4 seed، حلو، لا جميل جميل. شوف هنا ايش اكو، لا يوجد اي حاجة. دجاجة الصفرة الذهبية، والله اول مرة اشوفها. بعد ما رتبت كل شي حبيت انزل الى الكهف وادور موارد مثل ال iron. طبعا سويت pickaxe iron من الايرونات اللي حصلناهن من عند ال golem. حبيت انزل الكهف واستكشف ايضا. جاي ادور على كهف صار نص ساعة، لا لا كذب، مو نص ساعة، تقريبا صار يجوز دقيقتين ادور ما لقيت. انقرضن الكهوف، ماكو ولا كهف. شنو هذا؟ يلا ايه لقيت كهف. يا الله يا الله، بسم الله بسم الله بسم الله. نشوفه. ننزل على الشجرة. ماكو شجرة بالكهف. يلا شجرة شجرة صرت لعيونك ما تغير هواية. استغفر الله. يا الله ننزل. يا الله ماكو اي حاجة. شنو هنا؟ شوف ننزل. لك باع المابات. لا شباب انا اتراجع انهزم. يمكن هنا وانهي الحلقة. طبعا لهنا وتنتهي حلقتنا. طبعا مثل ما شفتوا ان شاء الله راح تشوفونا بحلقة ثانية ان شاء الله. ان شاء الله انتو شفتوا المابات، ويلا مع السلامة.